صحيت الصبح لقيت الاكل بقى ببلاش، هتعمل ايه؟ اول يوم هتلاقي الدنيا مقلوب، الناس داخله المطاعم كانها ما شافتش اكل قبل كده. اخوك بقى شايل 15 سندوتش شاورما عشان يفطر بيهم، واختك بقى جايبه 10 تورتات علشان تعمل عيد ميلاد القطه بتاعتها. كله عايز ياكل قبل ما الحاجه تخلص. بس بعد شويه هتبدا الكارثه بجد. اصحاب المطاعم مش هيدخل لهم فلوس، وبالتالي مش هيقدروا لا يدفعوا لا مرتبات ولا يشتروا بضاعه. واحد ورا التاني هيبدا يقفل، والعمال هتتسرح، والبطاله هتزيد، والانتاج هيبدا يقل، والاكل واحده واحده هيبدا يختفي. السوق السوداء هتبدا بقى تشتغل، واللي معاه واسطه هياكل، واللي ما معهوش يبقى ياكل هوا. اللي انا بقوله ده بقى مش من وحي الخيال، دي فكره كان بينادي بيها النظام الشيوعي. مجتمع من غير فلوس وكل حاجه ببلاش، بس محدش هيقدر يطبق ده فعليا، لان ببساطه الموضوع كارثي اكتر من كونه فكره انسانيه. ايا كان النظام الاقتصادي، الاسعار يا جماعه هي اللي بتنظم الاستهلاك، وبيشجع الفلاح يزرع، والمطاعم والمصانع تشتغل وتنتج، وبالتالي ناس كتير هتشتغل والبطاله تقل.